فلوس على شنو؟ ظروفنا الماديه صعبه معنا اجور معناها تاع مدربين ولاعبين ولينا اليوم حبينا نتلموا معناها الممثلين نتاع الجمعيات باش نشوفوا معناها مع الجامعه معناها المره الاولى عطاتنا 1500 دينار مده اسبوعين وقالت فيكم اسبوع باش نكمل لكم معناها البقيه. ثم وعود صارت الى يومنا هذايا ما زلنا ما خذينا حتى شيء، واذا حتى نقول اذا حتى خذينا حاجه معناتها حاجه قليله جدا ما تخولناش باش نجموا نكملوا البطوله. الجمعيات توا في حاجه اكيده اليوم قبل الغدوه كونه تتحصل على مناباتها من الجامعه. الاجتماع عرف حضور سواء ممثلين 4 أندية من جمله 12 في القسم الوطني أليف. يمكن عباد ما خذيتهاش سيريون، انا ديما نسبق الخير ونقول ان شاء الله المانع خير، سي بور سولا عليه ما جاوش. اغلبيه الانديه منها اتصلت بنا كما شفتوا اثناء الاجتماع ويقول لك اخويا خذوا القرار واحنا مساندينكم. الاجتماع استغرق تقريبا ساعه ونصف تم اتخاذ بعض القرارات في انتظار ربما الحسم نهايه هذا الاسبوع. احنا باش نبعثوا غدوه رساله للمكتب الجامعي السيد رئيس الجامعه كرة اليد مع نسخه للسيد الوزير باش نطالبوه بيعطينا وين وصلت الوعود اللي كانوا وعدونا بهم واللي كانوا نورمالمون حقهم يتحققوا من الاسبوع اللي فات. الوضعيه الماديه اللي احنا فيها تويكا تخلي الملاعبي مبقاش يجي يكمل معنا، واحنا مبقاش نجموا نطالبوه اكثر من هكا خاطر تدللنا على الملاعبيه وعلى لي زونترونور وعلى لي فورنيسور نتاعنا بما فيه الكفايه. بالنسبه لينا العلاقه نتاعنا هي مع الجامعه التونسيه كرة اليد وما عليها كانت توفي بالوعود نتاعها بالواجبات نتاعها اللي هي واجبات تعاقديه. في صوره ما نش نلقاو معناتها رد كافي وظافي على الطلبات نتاعنا المستحقات نتاعنا، ظروفنا اليوم ما عادش تمكننا باش نكملوا نواصلوا البطوله. نبقاو مع كرة اليد ومع اخبار النجم الرياضي الساحلي اللي استعد لخوض لقاء كاس السوبر الافريقي ضد الزمالك المصري يوم الاثنين 11 افريل في العاصمه الكاميرونيه ياوندي. مقابله باش تكون مهمه لانها ترشح للعب بطوله العالم للانديه في قطر المقرر شهر مايو القادم، لكن يبقى الاشكال هو قرار الكونفدراليه الافريقيه لكرة اليد. تفاجئنا كونه اذا كان النجم الساحلي باش يفوز بكأس السوبر هذه باش يكون هو الفريق الوحيد اللي متحصل على زوز ألقاب من الفرق نتاع العالم الكل القارات الكل، ولهذا هنا بالحق فما ظلم كبير. من ناحيه اخرى النجم الساحلي مش باش يشارك في بطوله افريقيا الانديه الفائزه بالكاس اللي باش تدور في ياوندي من 14 ل 23 افريل، وهذا لكل اسباب مختلفه. باش يكون صعيب برشا لو كان نشاركوا في الكوب دي كوب هذه اللي هي تتطلب معناها جمعتين كاملين حضور غادي، ومن بعد كي نرجعوا نتصور اللي باش تصير معناها بالحكايه الرزنامه باش تصير فيها مشكل كبير. إذن تقرير زياد الزواغي، وهذا تدعيم الكلام حاتم قبيله حول المشاكل اللي تلقاها بعض الفرق ومنها المشاركة في بعض المسابقات الإفريقية. مثلا نجم الرياضي الساحلي ينقصوا تقريبا 12,000 أورو باش ينجم يشارك. يظهر لي كانت عندك اون انترفيو اليوم مع وزير الشباب والرياضة التونسي وكنتوا تحدثتوا في هذا الإطار، رأيك في الصعوبات سيد الرئيس؟ Tout à fait. J'ai rendu une visite de courtoisie à l'autorité de tutelle cet après-midi et entre autres sujets, j'ai évoqué ce dossier relatif, n'est-ce pas, à la participation de l'équipe de l'Étoile du Sahel à la Supercoupe qui est qualificative, n'est-ce pas, à la Super Globe qui doit avoir lieu au Qatar. J'ai aussi évoqué la question relative aux Jeux africains. Je crois savoir, n'est-ce pas, que tout est encore possible en ce qui concerne la participation de l'Étoile du Sahel. J'ai essayé d'élaborer un plaidoyer à cet effet pour amener le décideur politique à comprendre la nécessité d'apporter une assistance, n'est-ce pas, à cette équipe. Et puis, bon, ce qui concerne les Jeux africains, j'ai aussi compris que c'était un problème de calendrier. Au niveau de la plupart des équipes tunisiennes, cela reste un problème un peu difficile à régler. J'espère qu'on trouvera une issue à court terme. فما سؤال مطروح بحده معناها هوني في تونس، ساعه انت تقول سيد الرئيس انه باش تحاول تلقاو حلول، وكان عندك اليوم اون انترفيو مع وزير الشباب والرياضه اللي خليكم تحكيوا في الموضوع، ان شاء الله تلقاو حلول في اقرب وقت. لكن انت قلت النجم الرياضي الساحلي باش يشارك في السوبر كوب، فما كاس افريقيا زاد الانديه الفائزه بالكاس اللي باش تدور بعد السوبر كوب. والسؤال المطروح هوني بالنسبه للجماهير الرياضيه والجماهير خاصه النجم الرياضي الساحلي يقول لك علاش في كل القارات
الفائز بالسي 1 معناها اللي هي رابطه الابطال الافريقيه هو اللي ترشح مباشره للسوبر جلوب اللي بجدور في قطر. وعلاش في افريقيا لازم يمر النجم الرياضي الساحلي مش بغض النظر على اسمه النجم الرياضي الساحلي مرحله السوبر كوب الكاس الممتازه باش يترشح للسوبر جلوب؟ La réponse est fort simple. Ça, c'est les dispositions réglementaires. Je n'ai rien inventé. Si les fédérations décident que cela soit la C1 qui soit qualificative à la Super Globe, eh bien, disons, on va s'inscrire dans cette logique. Mais ce qui est certain, la Super Globe est arrivée après la Super Coupe. Nous avons deux compétitions de clubs. Nous avons les clubs champions et nous avons les vainqueurs de coupe. Évidemment, il faut dire noir sur blanc au départ que c'est ce qui a été convenu. Les meilleurs de chaque compétition se retrouvent pour jouer la Super Coupe, pour trouver la meilleure équipe en club championne de l'Afrique. C'est cette équipe que nous avons désignée selon nos dispositions pour représenter l'Afrique. إذا سامحني يقول رئيس الكونفدرالية الأفريقية أنه الجواب واضح جدا أنه فما قوانين فما مرسوم إذا داخلي بالنسبة للكونفدرالية الأفريقية هو ينص على أنه يجب المرور بالكأس الممتازة للترشح للسوبر جلوب حاتم. نحب جوست باش نعطيه مش باش ندفع على الكونفدراسيون مي تعرف علاش احنا نتسالوا هكا على خاطر مالوريزمون الجامعة التونسية لكرة اليد هي تجهل القانون في شخص رئيسها لانه هو تسبب في المشكله هذه من هالولاني الناس كل انا شخصيا وكنا اعلنا هنا في نسمه وفي الاذاعه الوطنيه وفي وسائل الاعلام اللي راهو يزوي يتعدى بالسوبر كوب. لا الجامعه ورئيسها غلطوا النجم الساحلي خلوه يتخيل انا ربما مسؤوليه الكونفدراليه كانت تعاون النجم على الاقل ماتريالمون لانه هو ما هي تحب انت فريق يمشي يدافع على سمعه افريقيا المفروض ما تحملوش 50,000 تقريبا 40,000 دولار ولا قداش تكاليف ما بين مشي وجيان واحد. كان الكونفدراسيون هي تعاونوا في الناحيه هذه. Tout à fait, j'épouse votre démarche. Nous avons joué notre partition pour rendre le calendrier disponible des mois avant, pour permettre à chaque pays de choisir les compétitions auxquelles, n'est-ce pas, il veut participer et s'organiser conséquemment. Nous avons pris soin sur nous depuis 4 mois, avant la fin de l'année 2010, de rendre public le calendrier 2011. Je crois que c'est pour permettre aux fédérations de s'organiser conséquemment. Il n'y a pas de raison aujourd'hui que nous puissions poser ce genre de difficultés. C'est clair que l'équipe qui représente l'Afrique, c'est l'équipe qui a gagné la Super Coupe. Ce n'est pas moi qui l'ai inventé. واضح اذا سيد الرئيس يقول انه اعطينا روزنام منذ اكثر من 4 أشهر باش نمكنوا الانديه باش تنظم روحها في انتظار ليشيونس هذايا ولا المسابقه هذايا وانه مش نحن اللي باش نبدلوا قوانين. القانون ينص على انه الفائز بالكاس الممتازه هو اللي يترشح للسوبر جلوب. بسرعه باش نمروا لملف اخر. بسرعه مادي لانه نحب نجاوب سيد رئيس الكونفدراليه الافريقيه يقول هو عندهم مشكل نتاع بروموسيون نتاع هاندبول. البروموسيون نتاع الهاندبول المشكل الموجود الان يمر عبر تنقيح القوانين وتحيين القوانين لانه ماهوش معقول اللي يكونوا الفريق اللي يحرز على كاس رابطه الابطال هو يمشيش. هذه الاولى. الثانيه كي تحب تعمل بروموسيون نتاع الهاندبول ما تلعبش مقابله تكبد مصاريف اضافيه للفرق، ما تلعبش مقابله نتاع سوبر كوب اذا كان لابد الشر لابد منه باعتبار القوانين الانيه هذه، ما تلعبش مقابله في الكاميرون، تنجم تلعب مقابله بين فريق مصري وفريق تونسي تتحكموا انتم في الرزنامه، فريق مصري وفريق تونسي في ارض اقرب لزوز فرق باش ما يلقاو اقل مشاكل. هذا الكل باش يجاوبك على السؤال مش رئيس كونفدرالية لكن يزيد اللي هو مهتم بالتطوير. غير باش نكونوا واضحين، احنا كنا كنعرفوا البيت الافريقي كيفاش كان عامل والناس اللي كانوا كيسيروا كرة اليد كيفاش كانوا. هذه نقلة جديدة واقلاع حقيقي ديال كرة اليد الافريقية، والدليل الاخ قال كيعرف مسيو اريمو، افريقيا كلها كتعرف مسيو اريمو انه جاب مشروع ديمقراطي اللي صوتت عليه الاتحادات ومن بينهم الاتحاد التونسي اللي كيعرف القانون ما عرفتش واش كيعرف وكيسد عينيه ولا هو اصلا ما فاهمش. انا كنعرف من وانا جوار، انا لعبت صغير ان كاين سوبر كوب اللي كنسميوها بابا رفع، كنا كنعرفوا ان اللي فاز بهذا الكاس هو اللي كيمثل افريقيا. الان احنا عندنا مشروع حقيقي اللي غادي يخرج للوجود في الكونغري ديال مراكش، مجموعه ديال القوانين اللي غيتم مناقشتها اللي تحيينها، وحنا كذلك ماشي ديال راسنا، حنا تابعين للاتحاد الدولي، قوانيننا كناخذوها من الاتحاد الدولي،
احنا في اقلاع كما قلت، والمستقبل غيوريكم ان ليكيب كلها في الكاميرون. علاش نقول لك انا علاش؟ لان ما يمكنش ان احنا نحبوا ان جوج لي كلوب يجيو يلعبوا في الكاميرون، حيت على مر الاقصائيات كلها كاع الانديه اللي تجي تلعب سوبر كوب سامحني فرنسيين يلعبوا في ميامي وفي كندا. باش نمشيو في نقطه واحده سامحني، فما نقطه قانونيه. نعرفوا اللي نادي الزمالك المصري باش يتمتع بمشاركه لاعبين مش من نادي ولا بريسك منتخب مع لاعبين الاهلي. علاش النجم الرياضي الساحلي ما يتمتعش بالنقطه هذه؟ لا مش ما تمتعش. انا اليوم برك كنت هو ما طلبش. لا اليوم مع كبلغانا رئيس الفرع قال لي احنا النجم يخمم هو اختياره هو قال لك انا نحب انا كيما هزيت كوب دافريك ديك كلوب شامبيون هزيته بملاعبيتي نلعب بملاعبيتي واختيار نعتبره باهي لكرة اليد التونسية. والسؤال الاخير للسيد الرئيس. Je voudrais quand même répondre, préciser l'idée de mon ami Yazid pour dire que la formule est toujours soumise à une instance. C'est parce que les fédérations et les clubs sont d'accord qu'on opte pour quelque chose. On a tenté une expérience tout récemment. On a dit on joue la Supercoupe de façon isolée des autres compétitions. On s'est rendu compte, et c'est la Tunisie, excusez-moi, qui a évoqué le problème. On s'est rendu compte à un moment donné que ce n'était pas la meilleure façon de régler. Parce que, voilà. Et on avait retenu les matchs aller-retour. Et quand deux équipes de l'Afrique du Nord sont qualifiées, ça se passe en symbiose. Ça marche parce que le champ est favorable, n'est-ce pas, aux sponsors. Mais pour une fois qu'une équipe de l'Afrique du Nord et une équipe au sud du Sahara, n'est-ce pas, qualifiées, les problèmes, voilà, exactement. Et c'est l'équipe une des équipes de la Tunisie qui avait fait défection. C'est pour cela qu'on a trouvé cette formule qui pourrait réduire les charges en donnant l'occasion aux équipes de participer à deux événements à la fois. Vous jouez la Supercoupe et vous enchaînez les vainqueurs de coupe. C'est la formule, n'est-ce pas, qu'on a trouvée pour l'instant. واضح. إذا يقول رئيس الكونفدرالية الافريقية لحظة بركة حاتم انه الجامعات هي اللي كانت موافقة باش نمشيو في التمشي هذا والاتجاه هذا انه تكون في مباراة واحدة. اخذ وقت اللي كانوا اندية من شمال افريقيا ما كانش فما مشكل، لكن وقت اللي اون ايكيب سبساغين من افريقيا من تحت الصحراء هي اللي كانت مشاركة وفريق من افريقيا الشمالية، اذا ما شاركش الفريق من شمال افريقيا على خاطر كانت الكلفة تاع السفر غالية برشا. اذا لقينا هالحل هذا انه تكون الكاس الممتازه قريبه برشا من دوره اخرى اللي هو كاس افريقيا للانديه الفايزه بالكؤوس. اذا الدوره القادمه بالنسبه للمنتخبات باش تكون المغرب. اذا وسال برشا حب رهوني في تونس انه نسمه كان عندها دور في اختيار المغرب على ان مقياس وعلى ان اساس تم اختيار المغرب كبلد منظم لسنه 2012. 2012, écoutez, on fait un appel. Le principe au niveau de la Confédération africaine de handball, c'est de faire un appel à candidature. Les pays qui peuvent et qui connaissent le cahier des charges de la Confédération, évidemment, s'inscrivent. Nous avons eu deux dossiers. À un moment donné, il s'agit, dans le délai, parce qu'on donne un délai, il s'agit du Maroc, de la Fédération marocaine de handball, et de la Fédération tunisienne de handball. Nous avons soumis le dossier à une instance, exactement le comité exécutif. Je ne peux pas venir ici sur les détails individuels puisque je ne suis pas seul au sein, n'est-ce pas, de cette instance. Nous sommes 5, chacun à partir d'éléments propres à lui, à partir de ce qu'il sait, n'est-ce pas, de ces deux dossiers, à voter, à choisir le Maroc. C'est tout. Donc il n'y a pas de justification à apporter. واضح. اذا السيد الرئيس يقول انه البلدان تقدم الترشح نتاعها وانه كل عضو هو حر باش يختار الملف اللي يظهر له يستحق اكثر تنظيم كاس افريقيا 2012. معناه انت تاكد الكلام انه نسمه ما كانش عندها دور باش المغرب يتحصل على تنظيم كاس افريقيا. نطرح السؤال على هاد الناس اللي كيتبناو هاد الاطروحه في ظرف سنتين. لا خليني انا كنت وانا كنت نحب نسمع جواب يزيد. انا كنطرح السؤال على الجامعه التونسيه اللي كانت معايا الممثل في الكابون وفي مصر وفي المغرب. علاش الجامعه التونسيه في ظرف 3 سنوات ما نظماتش؟ المغرب في ظرف سنتين نظم 3 تظاهرات، بمعنى ان المغرب ما ضد الاتحاد الافريقي وراه الاشارات ديال الاتحاد الافريقي في تنظيم هذه البطولات.
من الضروري ان المغرب يتجازى، لان كنضم 3 البطولات في ظرف سنتين. ملي كتحتاجني نمد لك يدك، ومنين نبغي انا ننظم ما تعطينيش. سي با نورمال. تختار انت تنظم البطوله اللي تاهل الالعاب الاولمبيه، البطولات الاخرين ما